ترى في العبادة وصلنا إلى هذه الدرجة أن واحد يصلي ويقرأ الدعاء عنده ويرفع الصدقة: ربي هذه صدقتي فتقبلها بقبول حسن. عندي حالة من الخوف إنها تقبل أو ما تقبل، ولا ما عندي، ولا هي عملية مجرد أعمل مع السلامة؟ لا يا عزيزي، هناك حالة لابد أن تتوفر في قلب المؤمن. ما عندنا ثقة احنا في أعمالنا. نعم، دائما نقول رجاء الله والله رحيم وغفور، وفي شهر رمضان يقبل الأعمال وما يرد أحد وما إلى. طيب، ما عليه، نقول هذا صحيح، لكن ما الذي يعطيني الدليل أن أنا إذا صمت هذا الشهر يقبل من عندي؟ ليه ما أكون من العاصين؟ إلهي إن كنت لا تقبل إلا من المخلصين فمن للعاصين؟ فاز الصائمون، هذا الدعاء إلهي. وقفت سفينة المساكين بساحل بحر جودك يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك. هذا اقرأها المقطع على في شهر رمضان. يا أخي انظر فيه: إن لم تقبل إلا من المخلصين فمن للعاصين. أنا ليش أروح أحط نفسي في المخلصين؟ من قال أني أنا مخلص؟ ليه ما أحط نفسي في قائمة العاصين؟ لذلك دائما نحن ننظر إلى الجنبة الإيجابية وننسى أننا كأننا ملائكة مع الأسف. لا يا حبيبي، الخوف هذه درجة من درجات القرب. من خاف الله أولئك جنهم أمنوا الفزع الأكبر ولا يخافون أحد سواه. صحيح، لكن في عبادتنا لا حبيبي، لابد أن الإنسان يكون عنده درجة من الخوف. هذا المرتبة الأولى، أحد مصادق الخوف: ولنبلونكم بشيء من الخوف. هل الخوف موجود ولا لا؟ يعني يختبرنا فيه، هل فعلا احنا تحت طي ذلك الامتحان؟ دل على الإنسان أن يراجع نفسه.